السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الكرام. نتمنى أنكم على خير وبخير. دونك في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى غادي نشوفوا لو بيلون دو بويسونس دو موتور ا كورون كونتينيو. غادي نشوفوا جميع العلاقات اللي كتعلق لينا بهذا الموتور هذا. دونك كيف ما كتشوفوا معنا لو بيلون دو بويسونس، عندنا لو بويسونس ابسوربي اللي كتدخل لنا الموتور، كترجعوا لنا منها دي perte par effet Joule dans l'induit et perte par effet Joule dans l'inducteur. Donc la puissance اللي كتبقى عندنا هي la puissance électromagnétique. Donc هاد la puissance هادي électromagnétique كترجعوا منها كذلك دي perte constante ou bien دي perte collective اللي la somme ديال هاد لي perte هما perte fer et les pertes magnétiques. Donc les pertes collectives ou bien les pertes constantes هي la somme ديال هاد لي دو pertes، وبالتالي كنحصلوا على puissance utile. دونك كنعرفوا لو موتور ا كورون كونتيني عنده واحد الكاتر تيب ديكسيتاسيون: excitation indépendante, excitation série et excitation composée et excitation shunt. Donc غادي نبداو دابا بالاكسيتاسيون indépendante. Donc في le cas d'excitation indépendante عندنا le schéma équivalent على هذا الشكل هذا. عندنا l'inducteur، عندنا l'induit. Donc باش نكالكيليو لا فورس الكتروموتريس ديالنا اللي هي هادي، كنديرو واحد الوا ضماعي اللي هي هادي E U est égal à quoi? est égal à E plus R fois I فالكورون. دونك باش نخرجوا منها لا فورس الكتروموتريس كنتيو هذا الطرف الاخر تيولي موان. دونك لا فورس الكتروموتريس تيغال كوا U موان R فوا لو كورون I. دونك هذا بالنسبه لا فورس الكتروموتريس. بقى لنا هنايا الا بغينا نحسبوا لو كورون دانديكتور او بيان لا ريزيستانس دانديكتور كنبقاو كنلعبوا بهاد لا لوا، كنبقاو كنلعبوا بهاد لا لوا هادي. Donc عندنا la puissance absorbée. La puissance absorbée est la puissance absorbée au niveau de l'induit et plus la puissance absorbée au niveau de l'inducteur اللي هي هذه. عندنا les pertes. عندنا les pertes Joule au niveau ou bien dans l'induit et les pertes Joule dans l'inducteur. Les pertes Joule dans l'induit est égal à quoi? est égal à la résistance fois le courant au carré. الكورون اللي تيدوز منا، دونك هاد القاعده خصنا نردو لها البال. الكورون اللي كيدوز لنا من لا ريزيستانس، هاي الكورون اللي كيدوز لنا من ريزيستانس او كاري. دونك هذا هو البيرت جول دون لاندوي. راه نشوفو دابا لي بيرت جول دون لانديكتور. بيرت جول دون لانديكتور تيغال à quoi? petit r fois le courant petit t au carré اللي هي هادي. دونك هادو بالنسبه للعلاقه ديال لي بيرت. بالنسبه للبيرت كونستانت او بيان لي بيرت كوليكتيف اللي هي لا سوم قلنا ديالاش ديال لي بيرت فير بلس لي بيرت ميكانيك. عندنا لا بويسونس الكترومagnétique. لا بويسونس الكترومagnétique هادي عندنا في البيلون دو بويسونس. باش نحسبوها هي الكوبل الكترومagnétique فوا لا فيتاس انغولير او بيان الا بغينا نحسبوها هادي كنرجعوا للبيلون دو بويسونس. الا تلفنا دائما كنرجعوا للبيلون دو بويسونس. لا بويسونس الكترومagnétique هي لا بويسونس ابسوربي موان هادشي اللي ضاع منها. هادشي اللي ضاع، دونك هادشي اللي ضاع كنقصوه من لا بويسونس ابسوربي كنحصلوا على بويسونس الكترومagnétique. دونك عاوتاني بغينا نحسبوا لا بويسونس utile كنمشيو للبيلون دو بويسونس. لا بويسونس utile هي ماذا؟ اما كنديرو لا بويسونس الكترومagnétique موان لي بيرت وكنحصلوا على لا بويسونس utile، ou bien la puissance utile est égale à quoi? est égale à la puissance absorbée moins كاع هاد لي بيرت هادو اللي كاينين هنايا، لا بيرت كوليكتيف et les pertes par effet Joule. وبالتالي كنحصلوا على ماذا؟
la puissance utile. Donc هذا le cas d'excitation indépendante. رانا نشوفوا دابا le cas d'excitation série. Le cas d'excitation série تتكون عندنا واحد résistance en série مع l'induit. Donc باش نحسبوا la force électromotrice كنديروا كذلك la loi de Maille. عندنا U تيغالا كوا تيغالا E plus R fois le courant اللي يديز منها plus petit r fois le courant اللي يديز منها. دونك هذا الكورون هو اللي يديز من هنا وغادي يعاود داخل من هنا. دونك يبقى لينا I. دونك كنعملو ب I وكنخرجو لا فورس الكتروموتريس. دونك I كتبقى عندنا هذا كيدوز للطرف الاخر تيولي موان. دونك هادي هي العلاقه ديالنا. البويسونس ابسوربي ما عمرها تتغير بالنسبه للموتور ا كورون كونتينيو كتبقى دائما U fois I. Le perte du inducteur induit le perte اللي كتعنا au niveau de l'induit دائما كنبقاو مركزين على الكورون اللي داخل لنا في لا ريزيستانس. امتى كتغير لي هاد العلاقه هي في الكورون. الا كان الكورون دابا نشوف واحد الكا فيه الكورون كيديفيزي باغ دو كيمشي واحد الكورون لانديكتور كيمشي واحد الكورون لاندوي. غادي نشوف هاد الكا. دونك دائما ردوا البال لهذا الكورون. عقلوا على الشيمات الا رسمتي الشيمه في الوساخ كيمكن لك تجبد العلاقات وتاكد من العلاقه اللي كتحط نتايا. دونك باش نحسبوا لي بيرت ديال الانديكتور دائما الكورون اللي كيندوز منها. دونك هنايا شوف كيحسبنا لي بيرت ديال الانديكتور بالكورون اللي ديز منها بوتيتي. اما هنايا الكورون اللي ديز من الانديكتور هو الكروند اي دونك البيرت ديال الانديكتور حسبنا بالكروند اي وكاري. دونك عندنا واحد الرومارك قالك il faut pas démarrer son moteur ou bien il ne faut pas démarrer son moteur à vide. ميمكنش نديماريو هذا الموتور هذا اللي فيه انديكتور سيري à vide لان à vide الكورون ديالنا كيساوي لنا صفر في هذيك اللحظه. دونك لا فيتاس angulaire tend vers une vitesse dangereuse وبالتالي سي لومبالمون دو موتور كيتأمبال لنا الموتور تحرق لنا الموتور. في هذا الكا سالينا سيري. دونك رانا نشوفو دابا نشوفو الكا دو جينيراتريس شانت. فاش كنقولو شانت بحال قلنا باراليل بحال قلنا ديريفاسيون بيان ديريفي. دونك هادو لو ميم كيعنيو نفس المعنى. دونك كنجيو للشيما ايكيفالون هاهي شانت ou bien parler ou bien dérivation. هاهي شانت. هنا اللي بنحسبو لا فورس الكتروموتريس كنحسبو بهاد الماي. هاهي الماي فين كاين لا فورس الكتروموتريس هي او تيغال كوا او موان ار فوا اي ا. علاش اي ا؟ لان الكورون اللي كيكون داخل تيتقسم. دونك داكشي علاش تنقول لكم ردوا البال الكورون. دونك الكورون هو داخل تيتقسم على جوج تيمشي لنا كورون لاندوي الكورون لانديكتور. دونك او تيغال او بلس ار فوا اي ا. دونك اي ا اللي داخله هنايا في لاندوي. دونك بالتالي كنحسبوا لا فورس الكتروموتريس ديالنا. لا بويسونس ابسولي ما تتغيرش. بيرت جول اندوي قلنا دائما كنردوا البال الكورون اندوي ها هو داخل في لا ريزيستونس او كاري. بيرت جول انديكتور الكورون اللي داخل لينا في الانديكتور ها هو كونستانت كامل العاده. او بيان كنحسبوا الا رجعنا للبيلون دو بويسونس ديالنا. الا رجعنا للبويسونس هادي هي البيرت كوليكتيف هي لا سوم ديال هاد لي بيرت هادو هي البيرت كوليكتيف بيان لي بيرت كونستانت. باش نحسبوا هاد البيرت كونستانت هي ماذا؟ هي البويسونس الكترومغناطيك موان لا بويسونس اوتيل. بالتالي كنحصلوا على البيرت كوليكتيف وبيان لي بيرت كونستانت. هي العلاقه اللي درنا. لي بيرت الكترومغناطيك تيغالا او فورس الكتروموتريس فوا لو كورون اللي ديز منها والكورون اللي ديز منها هو اي ا سلاني. دونك دابا غادي نشوفو لو كا ديكسيتاسيون كومبوزي. ليكسيتاسيون كومبوزي عندنا دو كا. عندنا دينامو كومبوزي كورت ديريفاسيون او بيان دينامو كومبوزي لونغ ديريفاسيون. غادي نشوفو دابا الكورت ديريفاسيون دوزو من بعد اللونغ ديريفاسيون. في الكورت ديريفاسيون هادي كتمثل لينا لانديكتور سيري هادي كتمثل لينا لانديكتور شانت.
باش نحسبو لا فورس الكتروموتريس ديالنا كنديرو هاد الماي هادي فين كاين لا فورس الكتروموتريس. دونك تيغالا U تيغالا E بلس R فوا الكورو اللي ديز منها اي A بلس RS انديكتور سيري فوا الكورو اللي ديز منها I تنتيو هذا الطرف الاخر وكنجبدو لا فورس الكتروموتريس ديالنا. دونك بالنسبه لا بيسونس ابسوربي ما كتغيرش، بيرت جو الانديكتور كما العاده كنردو البال الكورون اللي دايز من لا ريزيستونس. عندي هنا بيتزاد لنا واحد البيرت جو الاخر، بيرت جو d'aنديكتور سيري اللي زدنا ها هو البيرت جو d'aنديكتور شانت كنحسبو حتى دونك تيوليو عندنا 3 بيرت جو. دينامو كومبوزي كورت تيريفاسيون كتكون هاد الانديكتور شانت كيكون هنا كيكون مشانتي من هنايا. اما بالنسبه للكار ديال دينامو كومبوزي لونغ ديريفاسيون هو اللي غادي نشوفو دابا. ها هو لونغ ديريفاسيون كتكون لانديكتور شانت كيكون مكونيكتي من هنا. دونك الكورون كيتقسم من هنايا ماشي حتى تيدوز في السير عاد كيتقسم، دونك كيتقسم من هنا عاد كيدوز. دونك باش نحسبو لا فورس الكتروموتريس ديالنا او تيغالا كوا تيغالا او بلس ار فوا الكورون ديز منها اللي هو اي ا بلس ار اس فوا الكورون اي ا. دونك دائما كيدوز لنا كورون اي ا هنايا. دونك كنعملو باي ا وكنخرجو الفورس تنتو هذاك الطرف الاخر كنخرجو الفورس الكتروموتريس ديالنا. نفس القضيه برانسيب بالنسبه لي بيرت جو الاندوي بالنسبه لبيسونس ابسوربي بالنسبه لي بيرت جو الاخرين كنردو البال غير الكورون اللي ديزنا من لي ريزيستونس. دونك فاش بغينا نحسبو البيرت الكترومغنيتيك كنزيدو البيرت جو اللي كيتزاد لنا كنزيدوه هي البيسونس ابسوربي موان لا سوم دي بيرت. عندنا علاقه اخرى هي لا فورس الكترومغنيتيك فوا الكورون ديز منها اي ا. دونك رانا ندوز دابا لو روندومون هو غو تيغالا لا بيسونس اوتيل على لا بيسونس ابسوربي. سبيزون ما عندكش لا بيسونس اوتيل عندك لا بيسونس ابسوربي عندك لي بيرت بهاد الطريقه غادي تعوض هي لا بيسونس ابسوربي موان لا سوم دي بيرت. او بيان لا عندك لا بيسونس اوتيل وما عندكش لا بيسونس ابسوربي كتعوض هنايا هي لا بيسونس اوتيل بلس لا سوم دي بيرت. رانا نشوفو دابا pour calculer les couples des pertes. عندنا couple des pertes et la perte constante ou bien perte collective على la vitesse angulaire. ها هي بهاد الشكل هذا. عندنا الكوبل اوتيل هو البيسونس اوتيل على فيتاس انغولار، الكوبل الكترومغنيتيك بيسونس الكترومغنيتيك على لا فيتاس انغولار. الكوبل الكترومغنيتيك هو الكوبل اوتيل بلس الكوبل. ملي كنخرجوا هادو ملي كنلعبوا بهادو كنجيبوهم من ماذا من لو بيلون دو بيسونس ديالنا. دونك هنا عندنا لو كوبل الكترومغنيتيك اللي هو هذا تساوي لينا الكوبل اللي كيعطي عليه هو الكوبل دو بيرت بلس الكوبل اوتيل. غنجيو تاني لهنايا كوبل اوتيل اتيغال البيسونس اوتيل قسمها على لا فيتاس انغولار. دونك كنكونو سالينا هاد الريزومي ديال الموتور اكورون كونتوني. نتمنى انكم فهمتوا. اللي ما فهمش شي حاجه عندنا السؤال في الفيديو وما تبخلوش عنا بالمشاركه ديالكم في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.